السلام عليكم، كيفكم حبايبي؟ ان شاء الله تكونوا بخير. واليوم رجعت لكم فيديو جديد، روتيننا الصباحي بيوم العطلة. شوفوا هالمناظر ما شاء الله، اسمعوا صوت النورس. لسه هلا هون كانت الساعة 5 الفجر، طبعا بعد ما صلينا الصبح قعدت هيك اصور لكم الفيديو. الساعة 8 قلت لأقوم أعمل فنجان قهوة وأشربه على هالمناظر الطبيعية. سبحان الله، وأنا عم بصب القهوة يعني ما قدرت، ما شفت إلا انكبت. لا تعيبوا علي. واشتهيتكم بهالفنجان القهوة وصحتينه هنا على قلبي وقلبكم. شوفوا لي هالمنظر ما شاء الله. طبعا وهي اللي على وش فنجان القهوة حبة هال، لا تفكروا شي تاني، حطيت لها هال صارت هيك أطيب. هاي أحلى فنجان قهوة بيوم العطلة على هالمناظر الطبيعية وصوت النورس ما شاء الله، شي بياخد عقل يا جماعة. ما بعرف ليش وأنا واقفة هيك عم بشوف هيك هالمناظر الحلوة إجا عبالي فطور. لو تعرفوا شو هو المقالي، ما بعرف هيك خطر عبالي إني أعمل مقالي اليوم من مجاميعه. طبعا بعد ما رحت على البازار وجبت الخضرة، هلا راح اعمل مقالي، راح اقليها. بالبداية طبعا قشرت المقالي بشكل كامل، البندورة مع الفليفلة مع البطاطا مع القرنبيط. هلا بلشت اقلي شوي شوي البطاطا، بلشت اقليها. ايه وخلصت من البطاطا، قليت البصل وقليت الباذنجان وقليت بندورة وهي القرنبيط. شوفوا لي هالمنظر، هالصحن اللي بشهي والله شي غرام الغرام. من الصبح اول مرة بحياتي يمكن هيك بشتهي هيك شهوة. شوفوا لي هالطبق، هاي اجمل صحن واطيب صحن مقالي. مين مثلي هيك مرة هيك جن وقام عمل مقالي من الصبح؟ يا فتاح يا رزاق. مع كل صحتين وهنا على قلبكم. وهيك بيكون خلص معنا الفيديو لليوم، بتمنى يكون عجبكم. اللي عجبه الفيديو يحط لايك، واللي ما مشترك بالقناة يشترك. بشوفكم فيديوهات جديدة.